أهلا بكم. نعيش في هذه الحلقة مع حقائق تاريخية توضح لنا جذور السلفية، جذور الحركة السلفية التي ظهرت مرة واحدة بعد غياب مبارك عن الحكم أو بعد سقوط مبارك. حقيقة الأمر أن سقوط مبارك حمل مفاجآت كثيرة، من ضمنها أنه ظهر جني من القمقم اسمه السلفية، كان من قبل مركوبا من أمن الدولة، ثم بعد هذا ظهر في الساحة يهدد، يحتاج إلى إلى من يروضه ومن يعلمه كيف يتحدث مع الناس إلى آخره. هذا بالإضافة طبعا إلى حركة الإخوان المسلمين التي أتيح لها أن تظهر إلى العلن وأن تباشر نشاطها وأن تباشر استعلاءها على الناس كما أوضحنا في الحلقة الأولى من هذا البرنامج. نبدأ اليوم في هذه الحلقة عن جذور السلفية. الجذور التاريخية لها تحتاج منا إلى أن نبدأ بما يسمى بالفتوحات. الفتوحات طبقا للقرآن الكريم هي اعتداء على شعوب لم تعتدي على المسلمين، إذن هي عداء لله سبحانه وتعالى ورسوله. قامت بها قريش، ومن خلالها أصبح التعارض قائما وشديدا بين دولة إمبراطورية أقيمت واستوت على عودها منذ عصر عمر وعثمان، ثم بعد ذلك استمرت الفتوحات في عصر الأمويين. هذا تعارض كامل بين ما جاء في القرآن الكريم في قوله تعالى سبحانه وتعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. لا سبيل للتوفيق، إما أن يتبع المسلمون القرآن ويرجعوا إلى جزيرتهم العربية، أو أن يصنعوا تشريعا جديدا يؤطر لهذا الخروج وهذا العصيان لأوامر الله سبحانه وتعالى. من هنا جاء اختراع الأحاديث واختراع الفقه ومسمى بالشريعة لكي تبرر ما هو موجود ولكي تسوغه، إما بتحريف المفاهيم القرآنية، أو بوضع أحاديث، أو بالتأويل، أو ما يسمى بالتفسير، أو مواضع النزول، أو ما يسمى بالنسخ، مع أن النسخ هو معناه الكتابة والإثبات والحذف والإلغاء كما قلنا في بحث لنا منشور على موقعنا أهل القرآن. المهم أنهم اخترعوا شريعة تؤطر وتسوغ وتبيح ما هو موجود من عصيان لله سبحانه وتعالى ورسوله وشريعته القرآنية. الفتوحات كانت النتيجة الأولى كما قلنا هي تشريع جديد يؤطر لهذا العصيان. النتيجة الأخرى أنها قسمت العالم إلى قسمين: قسم يسيطر عليه المسلمون، وقسم يسيطر عليه الأوروبيون بزعامة البيزنطيين، لأن الأوروبيين والبيزنطيين كانوا ضحايا للفتوحات، فالمسلمون توسعوا، يصلوا إلى محاصرة القسطنطينية في عهد معاوية وفي عهد الخليفة سليمان بن عبد الملك والوليد بن عبد الملك ومن بعده. ركزوا أقدامهم في إسبانيا، وفيما بعد احتلوا جزر البحر المتوسط وجنوب إيطاليا، ده كله على حساب الغرب. ثم فيما بعد بدأ الغرب في حركة استرداد وصلت قمتها في الحروب الصليبية، ثم ظهرت الدولة العثمانية واقتطعت كثيرا من بلاد الغرب خاصة في شرق أوروبا، فضعفت وجاء الغرب يستعمر بلاد المسلمين. فحركة الاستعمار في عهد ضعف الدولة العثمانية وكانت تسمى الرجل المريض أحدثت أثرا هائلا في
مجتمع المسلمين أو في بلاد المسلمين الخاضعة للدولة العثمانية. فبالتحديد جرى اتجاهان لمحاولة الإصلاح، لمحاولة نهضة المسلمين. الاتجاه الأول هو في العودة للسلف في الدعوة الوهابية التي بشر بها الشيخ محمد بن عبد الوهاب، ثم تحالف مع محمد بن سعود حاكم الدرعية، وعقد الاتفاق الشهير سنة 1745 وتكونت به الدولة السعودية الأولى. والهدف هو أن تتوسع الدولة السعودية وأن يعني تعيد العظمة للسلف الذي كان يسيطر على معظم العالم من أيام الأمويين والعباسيين. في مقابل هذا كانت هناك دعوة أخرى ظهرت في مصر المتفتحة على العالم في حركة محمد علي باشا، الذي رفض موضوع السلف وآمن بالحداثة وبتحديث مصر والأخذ عن أوروبا. وهذا ما حدث من محمد علي، ثم حدث فيما يعرف بعد ذلك بأن اتجاه التحديث ممثلا في محمد علي هو الذي قضى على الدولة السعودية الأولى. يعني حدثت حرب بين اتجاه السلف واتجاه التحديث، وانتصر محمد علي على الدولة السعودية الأولى ودمر الدرعية سنة 1818. ونلتقي بكم في إتمام القصة.